السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اخباركم ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب ان شاء الله مبسوطين دايما. النهارده جايلكم في فيديو جديد، يا رب يعجبكم ان شاء الله. بس قبل ما ابتدي الفيديو حابه اقول لاول مره يشوفنا، اول مره يسمعنا، فضلا وليس امر يدوس على زر الاشتراك وكمان يفعل الجرس عشان يوصلوا كل جديد من عندنا، فضلا وليس امر. النهارده بقى جايه اوريكم فراخ البيضه وكمان فراخ البلدي الاتنين مع بعض، وازاي انا حطيتهم مع بعض وازاي بيتعاملوا مع بعض وازاي ينفع ان احنا نربي عمرين ونوعين من الفراخ مختلفين مع بعض. هو ده اللي احنا هنتكلم فيه النهارده. نصلي على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده معايا فراخ البيضه دي عندها 28 يوم. طبعا الامانه انا ذبحت منهم لناس كانوا عايزين وزن معين، فذبحت طبعا ذبحت لهم فراخهم يعني، والف هنا وشفا ليهم. دول اللي اتبقوا بقى معانا هم حلوين بسم الله ما شاء الله، مستنيين مكملين معايا بقى شويه كده، عشان في ناس برضو عايزين اوزان اكبر شويه، فان شاء الله ربنا يبارك كده ويطلعوا برضو على خير. فطبعا زي ما انتم عارفين كنت انا حاطه الفراخ البلدي بتوعي، كتاكيتي البلدي دول بسم الله ما شاء الله كبروا بقى خلاص، بقى عندهم 15 يوم. كنت حاطاهم لوحدهم في عش، بس كانت بالنسبه لي الصراحه غلبه شويه ان انا انضف هنا وهنا. والجو حر وعايزه اعتني بده واعتني بده واحافظ على ده واحافظ على ده. صراحه صاحب البنين كداب، فانا قلت لا خلاص بنام شدوا حيلهم كده، احطهم بقى مع بعض وخلاص. انا اساسا كنت في الاول كان جالي كومنتات كتير ان انا ينفع اربي الابيض مع البلدي ولا لا. صراحه انا كنتش مقتنعه تماما من الفراخ البلدي ممكن تربى مع الابيض، لغايه ما قابلت واحده كده بنت بلد حبيبه كده، قالت لي والله كانت في مواصله يعني، ناس من الناس الفلاحين الجدعين دول، بكلمها على الكتاكيت البيضه وكده، قالت لي لا احنا بنربي الكتاكيت البيضه مع البلدي، يعني ممكن نطلع دورتين على الكتاكيت البلدي ما بيعملوش حاجه، لكن طول ما هم بيكبروا مع بعض تمام. لكن لو كبروا، لو الفراخ البلدي كبيره او الفراخ البيضه صغيره، الفراخ البلدي مش هتقعدهم، هتضربهم يعني. لكن الفراخ البيضه بتبقى حنينه شويه يعني. فانا الصراحه كلامها كان في دماغي قوي، فكنت لسه اجيب اربي الاتنين مع بعض. برضو جالي برضو ناس كتير قالوا لي يعني ربي الاتنين مع بعض ونشوف. عقبال طبعا ما جبت الابيض وكبر شويه وكانش فيه بلدي، رحت انا بعد كده جبت البلدي، فسبحان الله اتوفقت كده بقى ان انا ادخلهم مع بعض في العمر ده. كان العمر ده حوالي 25 والعمر ده 15، فدخلتهم ببعض بقالي يومين كده. طبعا كان اول يوم واخدين جنب ولا بياكلوا ولا حاجه، وبعد كده الحمد لله مقدرتش يعني اتاقلموا الحمد لله وبقوا حلوين. اصلا الفراخ البيضاء عامه بتبقى حنينه وطيبه، لكن لو كان العكس، لو الفراخ البلدي هي اللي كبيره والبيضه صغيره، طبعا ما بيعيشوش مع بعض جدا، بيفضلوا يضربوا في بعض وينقروا في بعض جامد. طبعا عشان ما نطولش الفيديو، طب يعني ازاي الكتاكيت الصغيره طبعا لسه بياكلوا علف ناعم، والفراخ الكبيره بتاكل العلف الكبير. وطبعا عملت خلطه حلوه امبارح في الفيديو اللي فات، خلطه تسمين رهيبه، وهي اللي خلت الفراخ تجيب اوزان جميله على 25 يوم. طب انا هعمل ايه بقى؟ رحت قلت لا، انا طبعا كنت رافعه العلافه دي لفوق شويه عشان الفراخ البيضاء طبعا تهم وتشد حيلها كده والصدر بتاعها يكبر. طبعا قلت خلاص مفيش مانع بقى ننزلها شويه. وكل اللي انا عملته عشان الفراخ الصغيره تاكل اللي هي الكتاكيت البلدي، ضفت لهم العلف الناعم بتاعهم على العلف الكبير، على الخلطه اللي انا عملتها، خلطه التسمين امبارح، وحطيتها في علفه واحده، وهم بيتعاملوا بياكلوا مع بعض وكل حاجه. كنت هحط علفتين الصراحه، لقيتها هتبقى الدنيا زحمه على الفاضي، والكبار برضو هياكلوا من العلفه الصغيره، فقلت لا، هو علفه واحده هقصرها شويه يعني هنزلها على الارض شويه بحيث الصغير والكبير ياكلوا مع بعض يعني. وطول ما هما بياكلوا في مكان واحد كده بقى هيتعودوا على بعض اكلهم على بعض. انا كده كده اصلا الفراخ البيضاء زي ما انتم شايفينها بسم الله ما شاء الله، بصوا عاملين ازاي حلوين يعني، هما مش هيطولوا معايا، بس برضو ياخدوا على بعض واديهم نظافه واحده وتربيه واحده، وادينا برضو بنتعلم. لكن ان شاء الله اوعدكم ان في مره تانية ان شاء الله هجيب دورة ابيض دورة بلدي من اول العمر يوم، لو ربنا ييسر ولقيتها اجربهم مع بعض. انا جربت قبل كده السيسو مع الابيض، كان ممتاز، ما فيهاش اي مشكله، وكبروا السيسو بقى كأنه هو الابيض بسم الله ما شاء الله في الوزن وكل حاجه. خلاص تمام كده، عشان ما نطولش فيديو، عشان ما تقولش ماما تعالي قرفانه فيديوهاتها. والله انا يعني انا كل بس اللي انا بحب افيدكم بيه ان انا زي ما انا بربي وعرفت حاجه جديده او كده احب اقولها لكم. غير كده والله العظيم ما الواحد ما مستفاد لسه اي حاجه، غير ان انا عايزه اوصل لحبايبي معلومه عن اللي انا بعمله بس، مش اكتر والله.
فدلوقتي طبعا انا حطيت الفراخ البيضه مع البلدي. عمر 28 يوم الكبيره، عمر 15 يوم بيتعاملوا بياكلوا. حطيت على العلف الكبير، حطيت على الكبير، على الصغير، على العيش، على الرده، على كل حاجه اللي انا عملتها امبارح. وهم بقى بينقوا اللي هم عايزينه ياكلوه، وبياكلوا ما شاء الله، وبيشربوا ومتعاملين، والدنيا زي الفل زي ما انتم شايفينهم. يعني لو عندك عمرين من الطيور او نوعين مختلفين من الطيور ممكن تربيهم مع بعض. انا حطيت البلدي مع الابيض، بس البلدي هو الصغير، فالدنيا ماشيه معاهم تمام. طبعا الجو النهارده مش قادره اقول لكم صعب قد ايه، الجو حر جدا، حر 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 يعني. السقايه طبعا كل شويه اغسلها، انا كل شويه اغسلها طبعا بنعقم السقايه بالكلور. اغسليها وعقميها بالكلور، حطي ميه بليمون، حطي ميه بعصره خل، حطي ميه بشويه كركديه، شويه علقسوس. اتكلمنا عن المواضيع دي كتير، بس انت اول ما تلاقي الحر غيري مع نفسك كده، شوفي كل شويه غيري حاجه وحطي حاجه جديده. يا رب النهارده اكون افدتكم حتى لو افاده بسيطه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله.